بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناك العديد من المهام اليومية التي نريد أن تكون عادات أو أن تصبح عادات لدى أولادنا، مثال ذلك تنظيف الأسنان قبل النوم وفي الصباح، ترتيب سرير النوم، وضع الأحذية في مكانها المناسب، ترتيب الألعاب، وضع الملابس في خزانة الملابس، وهكذا. بعض الآباء والأمهات يعيشون صراعات يومية مع أولادهم للقيام بمثل هذه المهام. في الحقيقة هناك فكرة جديرة بالإشادة استفدتها من الأخت فاطمة عزمي مديرة مشروع أولادنا بجمهورية مصر الشقيقة. تتلخص هذه الفكرة بتصميم لوحة للمهام اليومية بشكل جذاب للطفل، توضع عليها صورة الطفل بهذا الشكل، تعلق اللوحة في غرفة نوم الطفل أو في المكان المناسب الذي يحبذه الطفل. تتلخص فكرة هذه اللوحة بوضع أيام الأسبوع من السبت إلى الجمعة، وضع قائمة المهام اليومية التي نريدها في وضع صور، وضع صور لقائمة المهام اليومية التي نريد الطفل أن ينجزها، صورة تعبر عن المهمة اليومية التي نريد من الطفل إنجازها. تتلخص الفكرة أن يقوم الطفل بتقييم نفسه بنفسه بهذا الشكل، فنهاية اليوم يقوم الطفل نفسه بوضع هذه العلامات، بوضع هذه الابتسامات، يقيم نفسه بنفسه. فإذا فرج أسنانه يضع علامة ابتسامة، وضع الأحذية في مكانها المناسب وضع علامة ابتسامة، قام بغسل يديه علامة ابتسامة، لم يذاكر اليوم فيكون المكان فارغ، وسأشرح لاحقا لماذا يكون المكان فارغ. رتب غرفته يضع علامة ابتسامة، وضع الملابس في مكانها المناسب يضع علامة ابتسامة، وقام بترتيب ألعابه يضع وجها مبتسما. طبعا كما قلت يبقى المكان فارغ في المكان الذي لم يقم الطفل بأداء مهمته اليومية، أفضل أن يكون فارغا. بعض الناس يقوم بوضع علامة خطأ، يقوم بوضع وجه عبوس مثلا. أنا لا أفضل هذه الطريقة لئلا نعزز من السلوك السلبي. أضف إلى ذلك إلى أن هذه اللوحة ستكون معروضة أمام أصدقاء الطفل، أمام أسرة الطفل، فهو لا يحبذ أن يكون في لوحته علامات خطأ أو أوجه عبوسة. فهذا حتى نحن ككبار لا نحبذ أن تكون الشهادات المعروضة للجميع، الشيء الذي يقيمنا المعروض أمام الجميع، لا نحبذ أن يكون فيه علامات خطأ أو أوجه عبوسة أو شيء من هذا القبيل الذي يشير إلى أننا لم نتم المهمة. لذلك أفضل أن يكون المكان فارغا، وبالتالي سيحرص الطفل لاحقا على إتمام هذه المهمة لتكون العلامات أو الأوجه لديه كاملة. في حالة أن الطفل قام بأداء جميع المهام، مثلا على سبيل المثال في هذا اليوم يوم السبت قام الطفل بأداء جميع المهام، نضع صورة أو علامة تبين أنه أتم جميع المهام. هذه صورة تعبر عن ميدالية ذهبية توضع نهاية اليوم، وذلك دليل على أن الطفل أتم جميع المهام. في حالة أتم جميع المهام إلا واحدة نضع صورة ترمز إلى ميدالية فضية، وهكذا بطريقة مناسبة. في نهاية اليوم نقوم بتعزيز الطفل بإعطائه هدية. أفضل دائما أن تكون الهدية معنوية أكثر منها مادية في نهاية اليوم. مثلا إذا كان النوم الساعة 9 مساء يضاف نصف ساعة فيكون النوم الساعة 9:30. النصف ساعة هذه يقوم الطفل بالعمل المحبب له، يلعب بالألعاب التي يحبذها، يشاهد برنامج تلفزيوني محبذا له. في النصف ساعة هذه الإضافية هي عبارة عن هدية معنوية أعطيت للطفل لأنه أتم جميع المهام. وهكذا إذا كان أتم جميع المهام إلا واحدة، بدل النصف ساعة تكون 15 دقيقة، ربع ساعة، وهكذا.
تتفق مع الطفل على طريقة مناسبة. طبعا لاحظ أنني حرصت على وضع قائمة المهام أو الصور التي ترمز إلى المهام اليومية بطريقة متحركة. طبعا هذه الطريقة تضمن لنا أنه بعد فترة إذا أتقن الطفل مهمة معينة مثلا خلال أسبوعين أو خلال 3 أسابيع، وجدنا أن الطفل هذه الصورة ترمز إلى وضع الأحذية في مكانها المناسب، وضع الحذاء في مكانه المناسب. إذا وجدنا أن الطفل خلال أسبوعين أو خلال 3 أسابيع الطفل يحصل على علامات كاملة أو أتقن هذه المهمة، أصبحت عادة لديه وضع الحذاء في مكانه المناسب، أصبح عادة لا يفرط فيه، جميع أيام الأسبوع يحصل على علامات كاملة في وضع حذائه في مكانه المناسب. بالتالي خلال أسبوعين 3 أسابيع نتأكد أو نصبح موقنين أن الطفل أصبح وضع الحذاء في مكانه المخصص عادة، أو تكونت وأصبحت عادة لديه. بالتالي نستبدل هذه البطاقة بأمر آخر، نستبدلها بأمر آخر مثلا شرب الحليب أو أي أمر آخر نريد أن نعززه في سلوكيات الطفل اليومية. أيضا نحرص ألا تكثر اللوحة بالمهام على عمر كل طفل على حسب عمره المناسب. نحرص ألا تزيد هذه المهام اليومية عن يعني تكون بين 5 إلى 10، وعلى حسب عمر الطفل، على حسب عمر الطفل تكون هذه المهام. وبهذا الشكل أتمنى أن أكون قد قدمت ما يفيد. أشكركم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.